تخيل معايا مخرج يقرر يعمل فيلم مجنون ويبين فيه كل أطياف الشعب اللي عايزين يهربوا. فيلم طلق صناعي مش مجرد فيلم كوميدي. فماذا لو تم ولادة طفل جوه السفارة الأمريكية؟ المكان ده مش مجرد مبنى دبلوماسي عادي، ومجرد ما بتعدي من باب السفارة انت واقف على أرض مصر، بس قانونيا انت على أرض أمريكية خاضع لقوانينهم. وهنا بنقابل البطل بتاعنا حسين زي أي شاب اتطحن في البلد دي. ماجد الكدواني بيلعب دور واحد عايش في حالة يأس. وظيفة السفارة بتبص لهم من ورا الازاز العازل وبتقول لهم هو ايه اللي اتغير عن المرات اللي فاتت علشان نديكم الفيزا. حسين ده ورقه كله سليم، مقفل اللعبه ومعاه $500 في البنك. بتسالهم تقول لهم انتوا هتقعدوا اكتر من اسبوع، هتاكلوا وتشربوا وتأجروا فندق وكل ده $500 بس؟ يقولوا لها لا، ما احنا معانا زيهم. وهبه مرات حسين بتقول لها ان هي اشتغلت في شركه داتا انتري وحسين بقى عنده شركه كبيره. الرد من الموظفه بيجي بسرعه جدا، مرفوض. وتقول لهم ممكن تجربوا تاني كمان 6 شهور. بس ليه يعني؟ هو كده بدون اسباب. احنا الامريكان بنقرر مين يدخل بلدنا ومين يفضل بره حتى لو ورقك كله سليم. المخرج بياخدنا جولة كده في السفارة عشان يفرجنا على الناس اللي عايزة تسافر. بنشوف مثلا واحدة ست بتاخد الرفض وبتقول للموظف انا رايحة زيارة لابني ومش هقعد، انا هاجي تاني. وبنشوف غيرها شابين واقفين على شباك وبيقولوا ان هم عجل، ده يعني عشان ياخدوا لجوء انساني. وغيره شاب اسمه محمد بيدعي ان هو غير ديانته وبقى مضطهد، ده يعني عشان ياخد لجوء ديني. وده ليه؟ لأن أمريكا بتصدر للعالم إن هي بلد الحريات والديمقراطية، بس إحنا عارفين إن كل ده كلام فاضي. مين بقى اللي بيمثل الجانب الأمريكاني في اللعبة الجميلة دي؟ الموظف أندرو. أكرم الشرقاوي كان قوي جدا في الشخصية دي. أندرو ده مش مجرد شخصية في فيلم، أندرو ده هو العنصرية الأمريكية، حفيد البطة البيضة الكبيرة اللي شاف نفسه فوق الكل. وعشان إحنا في الفالنتاين، أندرو بيجيب هدية لجينيفر، هو بيطلع علبة وبيروح يديها لها، بس قبل ما يديها لها بتطلع هي هدية تانية وتوريها له. وبتنده لطارق وبيظهر طارق موظف مصري شغال في السفارة. طارق بيمثل فئة المنبطحين، المصري اللي مغير جلده وبيحاول يتأمرك علشان يرضي الخواجة، بس الخواجة بيبصوا له بدونية وعمره ما هيعتبره واحد منه ويرجع له. جينيفر بتقول له ايه رأيك في الساعة؟ يقول لها حلوة بس دي من مصر، يعني مش أصلية. بيتحرك طارق فبيسأل أندرو هو أنت مش هتحتفل بالفالنتاين؟ أندرو بكل برود هحتفل في أمريكا، على الأقل هناك مفيش واحدة هتحبني بس عشان تاخد الجرين كارد. الولا أندرو ده معنصر جامد أوي. بنرجع لحسين وهبة بعد الرفض الرابع. حسين بياخد مراته اللي بطنها قدامها مترين وبيروحوا يقعدوا، وهنا حسين بيحاول يقنعها. بيطلع حبايه من جيبه بيديها لمراته ويقول لها خدي الحبايه دي يا هبه، دي هتولدك هنا، دي هتولدك دلوقتي حالا. ويقول لها ادخلي الحمام ولو حسيتي باي قلق خبطي وانا هتصرف. واول ما بتدخل الحمام بتروح واحده تخبط عليها عشان هي كمان عايزه تدخل الحمام. هنا موظف السفاره بيجي وبيبلغ ان في حاله طوارئ وان هم لازم يكسروا باب الحمام دلوقتي. في لحظه واحده حسين بياخد قرار هيكلفه حياته كلها. حسين بيغفل الامن وبياخد منه مسدسه وبيضرب طلقه في السفاره. المكان بيتحول لسيرك في ثواني. المارينز بيرفعوا عليه السلاح. حسين بيبص للمارينز والاندرو وبيقول لهم انا عندي طلب واحد بس، مراتي تقعد نص ساعة في الحمام. هنا الفيلم بيبتدي. كل اللي فات ده كان انترو. بيوصل السفير الامريكاني وبتوصل الشرطه المصريه وبيحصل اقوى كلاسيكو ما بين السفير الامريكاني واللواء حافظ البرديسي مدير امن القاهره، اقوى ضابط حصل في الداخليه السينمائيه. جوه السفاره الامور ما بتقفش عند الحمام. هبه بتخرج من الحمام بتبص تلاقي جوزها اللي طول عمره ماشي جنب الحيط ماسك سلاح والناس كلها راقده على الارض. انت ايه اللي انت بتعمله ده يا حسين؟ فيقول لها ما كانش في حل تاني غير ده. هنا بقى المخرج بيلعب بينا لعبه جميله. حسين المواطن المطحون اول ما مسك السلاح وبقى هو صاحب السلطه بدا يقلدهم. بيقف ويقول للامريكان اللي موجودين كل الامريكان يطلعوا موبايلاتهم ويحطوها على الترابيزه دلوقتي حالا. ركز معاه بقى في تفصيله الموبايلات دي علشان هي صايعه قوي. حسين ما بياخدش موبايلات المصريين، الامريكان يطلعوا موبايلاتهم. خد موبايلات الامريكان بس. انتوا بتفتشونا وبتاخدوا حاجتنا على الباب، انا هوقفكم عند الباب واخد منكم حاجتكم. حسين بيمثل عقليه المقهور ده لما بيوصل للسلطه ما بيعدلش. المقهور بينتقم بنفس ادوات اللي قهره. السفير الامريكاني بيكلم حسين وبيقول له انت كده بتعمل جريمه، بتكسر المواثيق الدوليه. فيرد عليه يقول له الجريمه دي هتحصل لو اي حد منكم قرب من السفاره. بيقول له ايه طلباتك؟ بيقول له ساعه وهقول لك كل الطلبات، بس في مشكله دلوقتي، احنا محتاجين دكتور نسا لان في واحده بتولد جوه السفاره. فيقول له طب خرجها واحنا نعالجها بره. يقول له لا، محدش هيخرج من السفاره. هنا جنرال حافظ بيقول له تسمح لي اتفاوض معاه؟ يقول له انت اشتغلت قبل كده في التفاوض؟ انا خبير استراتيجي في التفاوض. ويمسك التليفون ويديله. دكتور مين يا قاعدنا مدخلوه جنرال حافظ. طب لا وبيقفل الابواب من جوه. بيجيب باسبورات الناس اللي مقدمه على الفيزا ويقول لهم حد يسمعني مهنة طبيب. الغريب ان احنا بنسمع شغلانات جميله. صاحب شركة، حلواني. دي مندوب. مدرس.
المهم حسين بيلمح بلطو ابيض مرمي على كرسي، فبيزعق بلطو مين ده، وبنعرف ان هو بلطو سعيد. بيقفش سعيد ويقول له حرام عليك، شايف واحدة بتموت قدامك وانت قاعد ساكت؟ ولدها دلوقتي. فيروح عشان يولدها، فيقول افيه ما ينفعش نولدها وهي سخنة كده، لازم تبرد وبعد كده ابتدي اشتغل. بطل استهبال وولدها. فيقول لحسين انا مش دكتور توليد، ويقول افيه انا دكتور قلب واذن وحنجرة، انا هتصرف. فحسين بيتعصب يقول له ولدها دلوقتي. فياخده على جنب بيقول له انا مزور الكارنيه والورق علشان اخد الفيزا واهرب. القشه الوحيده اللي المطحون قرر يتعلق بيها شاب ساقط ومزور ورقه علشان عايز يهاجر امريكا. مش احنا بنشتم في الامريكان؟ احنا رايحين نزور ورقنا عشان يرضوا يدخلونا عادي. حسين بيلاقي تليفونه بيرن والسفير بيكلمه يقول له انا اسف على اللي حصل من مدير الامن. حسين بيقول له انا عايز دكتور نساء وتوليد. فالسفير بيستنصح هتدخلك دكتور وتخرج 5 امريكان. فيقول له انت لو ما دخلتليش دكتور دلوقتي حالا انا هخرج الامريكان، بس مش على رجليهم. احداث الفيلم سريعه جدا، عشان كده بنطلع بره السفاره بنلاقي الماتش لسه شغال. السفير بيقول للمدير الامن مفيش اقتحام ولا استخدام قوه. جنرال حافظ بيقول له احب افكرك ان الداخليه هي المسؤوله عن تامين اي منشاه على ارض مصريه. السفاره مش ارض مصريه، السفاره ارض امريكا. ارض امريكيه على ارض مصريه. فيقول له هكلم رئيس الوزراء. يقول له هات اخرك. فالسفير بيرفع التليفون ويكلم حد احنا ما نعرفوش، فيجيله تليفون فيرد على التليفون خليه تحت امرك هنا. تمام يا فندم تمام. يوسف ويقول لليوسف 5 دقايق ومش عايز اشوف عسكري قدام السفاره. بيرجع للسفير، السفير يقول له الدكتور يدخل له فورا ويقول له عايزين معلومات عن الخاطف. فيكلم يوسف في اللاسلكي. فيدخل المشهد اللي بعده على طول، عربيات الشرطه رايحين لبيت حسين. بيدخلوا القوات الخاصه للبيت ويحصل صدمه للكل، ويدخل عليه بيومي فؤاد بالبورنوس يقول له انت معاك اذن نيابه؟ ورهوني، لو معاكش اطلع بره، انا محامي وعارف القانون كويس. بس هيظل القضاء شامخ. اتفضل. ايوه. الضابط بيسأله موهبة بنتك حامل؟ تقول له اه. ويدخل عليهم بيومي فؤاد ويقول للضابط انا هحبسك. فبياخدوه. طب انا نسيت البس كلسون، بعد اذن حضرتك هلبس كلسون بس. مش انت تحبسني؟ نرجع للسفارة نلاقي الدكتور دخل السفارة وحسين بيقول له عدي من البواب. يدخل الدكتور يكشف على هبة ويقول لها ان انت لازم تروحي المستشفى حالا. فحسين بيقول له انت كذاب وانه لازم يجي يعمل فيش. حسين بيعرف ان الدكتور رائد طبيب فبيقول له اطلع بره. يقول له احنا ما كناش هنعمل اي حاجة لعيالك حتى لو احنا مختلفين مع بعض عشان عيالك دول مصريين. فيقول له اطلع بره. الدكتور وهو خارج بيقول للهبة عيالك مقلوبين وبنسبة 95% هتفلسعي انت وهم. فبتتوتر اكتر. فيلم ايقاعه سريع جدا. صاحبك سعيد معانا هنا وعاوز يسالك سؤال مهم. قدامك 30 ثانيه من ساعه ما يبدا الكلام. استاذ جورج قرداحي؟ لا مش جورج قرداحي. مشاهد كتير ورا بعض، وهبه بتفضي السرنجه وتقول له انا اصلا ما خدتش الدواء اللي انت اديتهوني الصبح، ده انا رميته. وبتهد كل اللي هو عمله على دماغه. حسين بيتصدم ازاي. هبه بتعيط وتقول له انا خفت عليا وعلى عيالي. مثل المواطن المصري الخايف، المواطن اللي بيخاف من التغيير، بيخاف ياخد حبايه المخاطره وبيفضل يمشي جنب الحيط عشان هو خايف على عياله. الراجل ده دمر مستقبله، ضحى بعمره علشان خاطر فكره بايظه. وعشان حسين مصري والمصري معروف بجبروته وقوته، حسين ما بيستسلمش، بيكابر. بيقرر ان هو هيولدها جوه السفاره عشان ياخدوا الجنسيه. هو قرر ان هو يكمل اللعبه للاخر. وبيجي المشهد بتاع محمد المسلم اللي بيدعي ان هو مسيحي. لا تجعلنا مثل النصارى واليهود ولا الظالمين، علشان يعني يسافر امريكا. الشخصيه دي والمشهد ده هما اللي كانوا السبب في ان الفيلم يتعمل له بلاغات ازدراء اديان، والمصحف مسيحي. مع انه مشهد كوميدي يعني وما فيهوش اي مشكله. صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد. في وسط القصه دي بيجيله تليفون من عبد الفتاح. عبد الفتاح بيقول له يا حسين انت مجنون، انت فاكر ان عيالك هياخدوا الجنسيه في السفاره؟ انا كنت بهزر معاك والكلام ده مش مظبوط. حسين بيتجنن بيقول له لو انت بتتكلم بجد خش لي في السفاره وقول لي الكلام ده جوه. عبد الفتاح بيدخل له فعلا وبياكد له على الموضوع. فهبه بتخاف. حسين عشان يفكها ويفكنا بيقول لها الافيه العظيم ده ملعوب في وشه تنس. بيخرج عبد الفتاح. نطلع بره السفاره نلاقي السفير بيكلم مدير الامن ويقول له احنا جالنا اوامر ان الطفل ده ما ينفعش يتولد في السفاره مهما كان الثمن. وهنا بقى بنشوف التناقض. يقول له طب والامريكان اللي جوه؟ يقول له مش مهم، لو حد تاني قلد حسين في امريكان اكتر هيتضرر. فيقول له يا سياده السفير الفرق ما بيننا ان انتوا عينيكم ملونه وشعركم اصفر، لكن انتوا زينا بالظبط. على العموم 3 دقايق والموضوع هيكون خلصان. السفير بيقول له لا انا مش عايز كده. يقول له انا محتاج ان انتوا تفضوا الشارع 10 دقايق للمارينز. ساعتك فاكر نفسك في العراق ولا ايه؟ سيبنا احنا بقى نخلصها. وبينزل من العربيه وبيرزع الباب. فرئيس الوزراء يكلم حسين ويقول له يا حسين احنا عايزين نشوف حل للمشكله دي، عايزين نحافظ على الكل. حسين بيقول له طب شغلوا الكهرباء وشغلوا التكييف وساعتها هنتفاوض. وبيوجهوه للشباك وبيضربوه بالنار.
وبيبتدوا يخرجوا من باب الطوارئ. بنطلع بره نعرف ان الداخليه المصريه هي اللي ضربت الطلق. احنا اللي خلصنا يا فندم، الف مبروك. رجاله يا اولاد، رجاله يا اولاد. رجاله سعادتك يا فندم. فحسين بيقوم تاني. حسين بياخد طارق ويدخله الاوضه وبنسمع ضرب، وبنلاقي هبه مرفعاهم بالسلاح. اندرو بيقوم ياخد منها السلاح ويضربها. يجي حسين يرفعهم بالسلاح فيلاقي مراته مضروبه. يقول لها مين اللي عمل فيكي كده؟ تقول له ان هي دخت ووقعت فتعورت، وان اندرو ما عملهاش اي حاجه. وبعد شويه تفكير حسين ما بيعملوش حاجه، بس الخبر بيكون وصل للاعلام. حسين بيتصنف ارهابي. وهنا حسين بيطلع ويكلم الناس، يقول لهم انا مش بكلم المصريين، انا بكلم العالم كله، بكلم منظمات حقوق الانسان. انا مش ارهابي، انا راجل مصري غلبان، مراتي حامل وعايز اولدها جوه السفاره عشان عيالي ياخدوا الجنسيه، بس اللي بيغلط بيتحاكم، مش يموت هو ومراته وعياله. السوشيال ميديا بتولع، الناس بتتجمع بره السفاره، ما بيسيبوش حسين. قضيه حسين ما بقتش قضيه ارهابي خاطف سفاره، دي بقت قضيه راي عام، قضيه مواطن مطحون بيدور لعياله على الامان ويخش جوه السفاره. بس جوه السفاره الموضوع بيتحول. جينيفر بتقوم وتقول له كلمي اقتلني بالانجليزي كده يعني عشان تبان امريكيه، وبتخرج من السفاره. وحسين بيقرر يخرج الباقيين ويفضل قاعد هو وهبه بس، وبيوقفهم يقول لهم انا السبب في كل ده ومراتي ما عملتش حاجه. بس اندرو قبل ما بيخرج بيبص لهبه ويقول لها شكرا ان انت ما قلتلوش، وبيديهم كود للغرفه المصفحه علشان يستخبوا فيها. بنطلع بره السفاره وبنشوف السفير وهو بيدي الاوامر للمارينز، وبيدخل عليهم جنرال حافظ. احنا ايه؟ قمصان على شماعات؟ شماعات ايه يا حافظ؟ السفير يقول له ده قرار وانتهى، احنا هندخل بالمارينز. وهنا بيحصل المشهد الاسطوري، المواجهه اللي بتكشف مين هو اللي معاه السياده الحقيقيه. الجنرال حافظ ما بيزعقش ما بيتعصبش، بيطلع اللاسلكي ويقول له افتح كاردون 2 و3، وبيحصل المشهد الجامد ده شطرنج. السفير بيتصدم. الجنرال حافظ بيقول له انت عايز تدخل بالمارينز تضرب نار على ارضي؟ يبقى احنا هنقعد نتفرج من البيوت، وهسيب لك كل المتظاهرين دول يدخلوا يتفرجوا على السفاره من جوه. السفير بيقول له انت ما تقدرش تعمل كده، ده في قانون دولي. يرد اللواء يقول له القانون ان احنا ما قدرناش نبعد المتظاهرين لاحتمال وجود ضحايا، واهم حاجه عندنا هي حقوق الانسان. وبيديها له في وشه يقول له مفيش دوله في الدنيا هتعمل كده. الجنرال حافظ بيقول له الجمله الخالده الدنيا مختلفه عن كل الدنيا. افتح يا ابني كاردون واحد خليها تسيح. وبتسيح. السفير بيجري، المتظاهرين بيجروا على باب السفاره. السفير الامريكاني اللي كان من دقيقتين عامل فيها رامبو بيترعب وبيكلم مدير الامن بيترجاه، يقول له انا اسف ارجوك انقذنا. واللواء حافظ ما بيفوتش الفرصه، بيقول له عايزين جواب شكر للداخليه وجواب شكر لرئيس الوزراء عشان احنا هنتعاون معاكم. السفير بيوافق. الداخليه بتخش تلم الليل. القوات الخاصه المصريه بتقتحم السفاره باسلحه حديثه، الليزر اللي احنا لسه جايبينها. جوه السفاره يسيطروا على الوضع. هنا بقى بتحصل المفارقه العبثيه اللي الفيلم اصلا مبني عليها. ايه اللي هيحصل لو الطفل اتولد جوه السفاره؟ بمجرد ما الطفل اتولد جوه السفاره السفير الامريكي بيوقف المهمه، لان الطفل اللي اتولد ده ممكن يبقى امريكاني، والامريكان ما بيخاطروش بحياه بعض. فجاه الاسلحه بتنزل. وهنا بقى بنشوف السخريه. حسين اللي كان هيتضرب بالنار من 5 دقايق حياته بقت في امان، مش عشان حقوق الانسان، حياته بقت في امان عشان ابنه ممكن يبقى معاه باسبور امريكاني. حسين نجح. طفل من ولاده اتولد جوه السفاره، حط رجله على اول الطريق. بس المخرج خالد دياب ما بيسيبناش بقى نفرح الفرحه الساذجه دي، ده بيخلينا نتفرج على الواقع. بيركبوا حسين البوكس وبنشوف المشهد ده، عربيتين اسعاف قصاد بعض. عربيه اسعاف مصريه شايله الطفل اللي اتولد بره السفاره، والعربيه الامريكيه شايله الطفل اللي اتولد جوه السفاره. اللقطه دي اللي بتلخص الفيلم. اخين توأم، نفس الاب ونفس الام في نفس اللحظه، بس واحد منهم حظه ان هو نزل جوه السفاره والتاني نزل بره الخط ده بمترين. الخط الوهمي ده حدد مصير كل واحد فيهم، حدد مستوى العلاج اللي هو هياخده، مستوى الحياه اللي هو هيعيشها. فيلم طلق صناعي مش مجرد فيلم كوميدي، ده فيلم بيقول لنا ان الحلم الامريكي ده اكبر كذبه اتعملت في التاريخ. امريكا اللي مصدره لنا ان هي الامله دي مجرد كذبه، بيبيعوا مبادئهم في اول ثانيه بيحسوا فيها بتهديد. الفيلم عايز يقولك ان الخواجات دول جبنه، والجنرال حافظ هو اللي حلها. سلام.